الشماعي والمقاومة متاعهم. نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا شباب في من شماعي ما ينقاسوش، ما تمشيش امورهم. زي شنو يا وليد؟ زي شمعة البوش. في من اوقات نلقاها من 4 ل6، ولكن في من اوقات نلقاها 1:30، وحتى 1:30 لما تركب تبارك الرحمن وماشي امورها لوز. نحينا البوش، فالبوش رانا ما نقيسوش فيهم، مانيش معتمد على القياس متاعهم. اهم حاجة الجودة وتركيبها، هذاك وين تبان كويسة ولا لا. الشيء الثاني والمعلومة الثانية اللي بنعطاها، شماعي ال NGK ينقاسوا من 4 ل6 إلا شمعة واحدة الطويلة رقيقة ليزرية. في من أوقات من 4 ل6 ممتازة، وفي من أوقات نلقوا فيها 11:30 حتى هي ممتازة وتركب وتبارك الرحمن أعلاها. أما مقاومة ترقى وتنزل وتلعب ومش عارف شنو وصفار، هذه ما تمشيش. ولكن المعلومة شماعي البوش ما نقيسوش فيهم. نقول لكم اللي يصلي على الحبيب المصطفى يربح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.